قالك يا في الدار خرجت وراتي والمدام عادي تجيكم ليموزين اقوى افار. هزبت التعريف وتخبز صاحبي نعرفك حتى نذيب اختار لي 5 نوامر. تمشي للمريخ جو لو دنيا راهي good chance. ما تخممش خويا واختي جي سي انفونس معانا نحنا تربح ولا صاحبي برشا فلوس عندي برشا ملايين كيما تروح بدنوس. الدنيا good chance نجي والعندك يزيك من ال souffrance good chance تودك. الدنيا good chance نجي والعندك يزيك صاحبي من ال souffrance good chance. Big L. Go ahead. Fresh out the gate again, time to raise the stakes again. Fat my plate again. Y'all ساعة جديدتكم مرحبا بكم في برنامج Coup de chance. بابا شنو احوالك؟ الحمد لله. ثم برشا énergie ولا؟ فما كان énergie déjà. نجم تطير حتى للمريخ تو. باش نترشق. ندفع على خويا. هاي سيدي. OK. برا ترشق بعيد جيب لنا candidat. علي برا ترشق بعيد قبل ما قلت تترضى ان شاء الله. قلت باش ترشق خويا. كي معناها برا جيب لنا candidat. تاتشي نمشي فيسا. هكا انا جاي ريت كيفاش توا يعرضنا الوحيد نتاع الموتور. امشي ورايا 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 ورايا. السلام عليكم. شعوين خويا؟ الحمد لله. ça va لاباس عليك؟ الحمد لله. مزهار ولا ساعة؟ هكاك. شحبتك الدنيا؟ نخدم. وين؟ لهنا. ما تخدم هنا apparemment في القانون الداخلي نتاعك ما عندكش حق تلعب راهو apparemment. انا مشي في بالي ورايا مشي في بالي passager معناها. لا لا. خويا شيء طيب ومرحبا بك. اللي بعده اللي بعده فما الراجل هذاك غاديكا نمشوا نخطفوا الراجل هذا. السلام عليكم. جيتكم exprès بكرهبة الخدمة سمعت بكم. والله يا سيدي عندنا جماهير غفيره تبع فينا من اول حلقة زرتوها اول حلقة. يا سيدي والله هيا بيه فاضي. والله فاضي شوي. هيا بيه تسكر لك الكرهبة. هذا الراجل جاينا exprès déjà معناها ça va عباد وهي تتبع امورنا مريكا. والفيسبوك زاد عامل بعميل. بيه شو اسمك؟ عمر. عمر ايش تخدم بدنا؟ نخدم بالحرس. مرحبا مرحبا. باي ثاني مش غطيو الوجه. لا لا عادي عادي normal. هيا ورايا هيا ورايا يا عمر. اوه هيا يا معلم هيا مرحبا بك. رجعنا لكم ورجع معنا سبيدي معاه سي عمر. عمر العلوي. عمر العلوي. عمر العلوي. مرحبا بك. عايشك عايشك. الحمد لله الحمد لله. جوك مريقل؟ الحمد لله. شو عامل فيك رمضان؟ ولا انت عامل فيه؟ لا والله ليه ça va كما عارف الخدمة وسخانه وبرا الليل مرة في النهار. انا نخدم في الحرس. الله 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 جونا به. شنو هي انت تو وليد دورتها حكومة؟ مش معدي عامة هيك علاش؟ سيدي ça va مالا؟ والله الامن مريقل جونا به. امورنا لاباس لحد الان لاباس. لاباس. تحفظ النوامر انت اكيد واحد يخدم في الحرس وما يحفظ غريبة شوية. والله يخزر لي هي الحفيظه انا مش مشكلة الحرس تكون واحد معناها من الصغر. ليه في ال psychotechnique نتاع تحفظ حاجات اما ساعات مثلا تحفظ نمر المركز مثلا لاي مركز تخدم فيه تحفظ. شو تحفظ لي المراكز ده؟ لا لا شوي هذه راهو اغزر لي l'émission راهي كي قال طارق بعلوش تمشي للمريخ مش باش تبعث احنا للمريخ عايش. شكون هذا اللي مشيت له؟ صاحبي. شو اسمه؟ اقبال. اقبال. تستريسيه من تو. والله ما يطلعش من الناس اللي يبدا نور وما يعرفوش ما يسال عليه. هذيك هي l'astuce نتاعك. الو oui اقبال. عمر عمر. بالله اقبال اعطيني date de naissance تاعك فيسع فيسع فيسع. اعطيني حاشي بها اكيد فيسع تو نقول لك بعد. 13 ديسمبر 1975. باهي مشكور. يا كريم ما نعرفش numéro صحيح ولا نكلمه. ان شاء الله يطلع كريم. هذا الكريم منتج تطلب فيه. كريم منتج برنامج. حتى مش كريم تلزم نية في الهبال. لا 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 لازم يكون كريم هنا. oui كريم. عمر عمر يا كريم بالله اعطيني date de naissance نتاعك حاجتي بها اكيد تنقول لك بعثت لي علاش. فيسع فيسع فيسع. 31 1 79. باهي مشكور. قارح صاحبي. نور مركز. بين غزيل حصلنا قيد حصلنا. والله مركز. حفظت المهم اللي حافظهم. عريت كعبة قيد حسنا. اكتب يا حسين. وين حسن عمر. بالله اعطيني date de naissance تاعك حاجتي بها كي تنقول لك بعتها علاش. 20/10/87. يا خويا زايد معاك. خلينا نشوف بس باش يقول. في السر باهي في قلبك. هذه مماتي فيك القوايل انت. 57 سنة في الشمس. مماتي مش تطلع حافظة numéro date de naissance تاعها. والله حتى انت خيب برجولية زلعت. Oui allô. Allô oui يا عمر اعطيني ال date يا محافظة تاريخ الولادة نتاعك. حافظة تاريخ الولادة نتاعك. باهي OK. هذه مماتي مش حافظة تاريخ الولادة. بشرى. يا دي بشرى هي تسمى بشرى. انا هي اسمها بشرى مش بشرى. بشرى مش حافظة. لا قلت ما نعرفش قلت لك. الحصول على هاتف مخاطبك في الوقت الحاضر ندعوك الى اعاده. شكون الجسم؟ الجسم خويا. عندك توا trois dates de naissance اللي هي عطاك سي اقبال وسي كريم وسي حسن اللي ربي يستر. كلمنا المركز انا مانيش حافظ نمرك يا حسن الله غالب. باهي خويا bonne chance عاشك ونتقابلوا في تاتي. يلا تبعونا في تاتي شو مش يصير مع سي عمر. يلا à toute. رجعنا لكم في تاتي مع سي عمر. عمر يدي من قبيلة وانا نقول لك عمر وانت تقول لي عمر. عمر اي عمر اللي ما يحبش يقول لنا على ال date de naissance نتاعو. اي علاش سر؟ هكا هكاك ظروف امنية. باهي سيدي كلمت سي قبال 13/09/1975 وسي كريم 31/01/1979. شكون المركز الساعة اللي طلبناها؟ هيك احسن مش حافظ numéro كلمته بال fixe هكا عليه. OK 20/10/1987. باهي كلمت مماتي. هذه غلطة عملتها. أنت حبيت تتمال عليها ولا؟ لا مش حافظ معناها ما عادش حافظ حتى numéro آخر، قعد numéro هي في بالي فهمتني كلمتها ما قعدت يلا غالب. سي بالقاسم تليفون مسكر. صلي في الجمعة هكا. donc عندك ثلاثة نوامر مش تختار لنا توا. دور واختار لنا ال numéro chance تاعك. انت مساعة في يدك هذيك تتحرك فيها هكاك. فسك numéro 1 هكا هو. الماضي واحد من غير ما نشوف معناتها معروف كلها في 1900 ديما من الاول واحد هكا. اي donc ربحت معنا 300. يقول لي شنو مبروك هكا. استنى لحظة ريتو في معناها يا ودي باش نبوسك انا باش شوف يلا زغر تبكي اعطيني بوستين. انا تاخذهم من غير زيادة ما تقعدش حد فيا ما عندي حتى مشكلة. 300 دينار من هنا تاتي ان شاء الله مبروكين عليك يا سيدي. قالك يا فتار خرجت وراتي والمدام عاد تجيكم ليموزين اقوى افار هزت التعريف وتخبز صاحبي نعرفك عبد نظيف اختار لي 5 نوامر تمشي للمريخ جو لو دنيا راي good chance ما تخممش خويا واختي جي en France معنا نحنا تربح ولا صاحبي برشا فلوس عندي برشا ملايين كيما تروح بدنوس الدنيا good chance نجي والعندك.